صباح الخير. عندك سعال مستمر وما عم تقدري تنامي؟ لازم تجربي هالحركة قبل النوم. لما نمرض زكام، انفلونزا، حساسية، السعال بيزيد، الصدر تسكر والمخاط متراكم، واغلب الناس شو بتعمل؟ ادوية، حبوب، منومات، واللي اكيد كلياتها لها اثار جانبية. خليني ارجعك لإشي قديم وبسيط ومتوفر بكل بيت، الا وهو الفيكس فيبوراب، واللي فيه 3 مكونات معروفة بتأثيرها على التنفس، اللي هم الكامفر، الكافور، اليوكاليبتس والمنثل. هاي المواد بتهدي السعال، بتفتح مجاري التنفسية وبتسهل التنفس. النقطة اللي كتير مهم نتذكرها هي انه السعال عند المرض هي ردة فعل دفاعي تلقائي ومهم للجسم، وبتحكم فيها جذع دماغ. لما تحطي كمية صغيرة من فيكس تحت أصابع القدم أو أسفل القدم، فالنهايات العصبية هناك بتنبه الجهاز العصبي والإشارة توصل للدماغ، وبالتالي بتساعد تهدئة منعكس السعال اللي هو the cough reflex. طريقة ولا أسهل ولا أبسط. قبل النوم بتدهني كمية صغيرة تحت الأصابع أو أسفل القدم، تلبسي جرابات وبتنامي نومة هنية، ورح تلاحظي سعال أهدى ونوم أعمق. عمرك جربتيها من قبل؟ خبريني بالتعليقات، وما تنسي تحفظي الريل وشاركيه مع صاحبتك اللي دايما بتقول والله طول الليل عم بسعل ما نمت ولا دقيقة.